بسم الله الرحمن الرحيم. اغتناما لقدوم ضيفنا الكريم الأستاذ الدكتور رفعت علي سيد عميد كلية اللغة العربية بجامعة الأزهر الشريف، نرجو من الأستاذ الكريم أن يتفضل ويلقي بعض كلماته الطيبة المباركة تشجيعا للطلاب والمتخرجين بهذا الحفل الكريم، فليتفضل مشكورا لبضع دقائق إن شاء الله. والدكتور هو ما شاء الله علم من أعلام اللغة العربية في عصرنا هذا، ومن جوده وكرمه أنه لبى دعوتنا هذه وتحمل مشاق السفر، فجزاه الله خيرا وجعل ذلك ذخرا له في دنياه وعقباه. الأستاذ الدكتور رفعت علي سيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا رباه حمدا مضاعفا يدوم ويبقى بالدوام المؤبد. لك الحمد بالقرآن والعلم والتقى، لك الحمد بالهادي النبي محمد. لك الحمد بالقرآن فاحفظ عقيدتي، أموت على التوحيد دين محمد. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. ثم أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إن الفرح الحقيقي إنما يكون بما آتاه الله للعبد من علم وحكمة، فإن الله سبحانه وتعالى إنما يؤتي الدنيا والمال والمنصب والجاه وغيرها من حظوظ الدنيا لمن يحب ومن لا يحب. أما العلم فإنه لا يعطيه إلا لمن يحب، لأنه دليل على محبة الله وتوفيقه. من هنا حق لنا أن نفرح، لأن علماءنا يقولون إن الفرح بالطاعة طاعة، إن الفرح بالطاعة طاعة أخرى يثاب عليها العبد. يقول ابن عطاء الله السكندري في حكمه: لا تفرحك الطاعة لأنها برزت منك، ولتفرحك الطاعة لأنها برزت من الله إليك. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. لذلك فرق علماؤنا بين الفرح المحمود الذي هو في مثل حالنا هذا، وبين الفرح المذموم الوارد في قوله تعالى: إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. لماذا؟ لأن فرح قارون هذا كان فرح فيه طغيان، فيه عجب، فيه غرور، فيه كبر، فيه تيه بالنفس. إذ قال: إنما أوتيته على علم عندي، فنسب العلم لنفسه ولم ينسبه لربه المعطي الوهاب. وهذا يعلمنا درسا لهؤلاء الطلاب جميعا، لا سيما المتخرجين منهم، فإن العلم يحتاج إلى تواضع، إن العلم يحتاج إلى أدب. انظر
الخضر عليه السلام حينما علم موسى علم ما لم يعلم ماذا قال؟ قال وما فعلته عن أمري. آصف بن برخياء الذي أتى بعرش بلقيس في طرفة عين ماذا قال؟ قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ذو القرنين ذاك الذي بنى سدا حجز به يأجوج ومأجوج واستخدم في صناعته الحديد والرصاص وطاول به الجبال الشوامخ. قال ابن كثير عنه لم يعرف في الدنيا بناء أعظم منه ولا أرفع. ماذا قال؟ قال هذا رحمة من ربي. سيدنا رسول الله أيضا يقول قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. يجب على طالب العلم أن يتجرد من هوى نفسه وينسب الفضل والتوفيق والإعانة والسداد لله رب العالمين. قارون حينما نسب العلم لنفسه كان جزاؤه فخسفنا به وبداره الأرض. وليس هذا خاصا بقارون، بل كل من أعجب بعلمه وعمله كان جزاؤه ذلك. في سورة الزمر وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم. هذا الإنسان يضرع ويجأر إلى ربه في الشدة، فإذا كشف الله عنه الضر قال إنما أوتيته على علم عندي. ماذا كان جزاؤه؟ كان جزاؤه جزاء قارون، فأصابهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. إن العلم عزيز يحتاج إلى تواضع وتجرد. لماذا؟ لأنه منزلة رفيعة. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وما يعقلها إلا العالمون. وفي آية أخرى إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي آية أخرى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. لذلك لم يطلب الله من نبيه أن يطلب الزيادة من شيء إلا العلم. وقل ربي زدني علما. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في دين، ولفقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. ولكل شيء عماد، وعماد الدين الفقه. ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجده المبارك فوجد حلقتين، إحداهما تذكر الله والأخرى تتدارس العلم، فأثنى على كلتيهما خيرا. لكنه صلى الله عليه وسلم جلس مع التي تتذاكر العلم وقال إنما بعثت معلما. فأنعم بخصلة حصر رسول الله رسالته كلها فيها، وهي العلم. فالعلم ثم العلم. العلم حاكم
على ذوي المناصب والجاه، كما قال سيدنا علي بن أبي طالب: ليس شيء أعز من العلم. الملوك حكام على الناس، والعلماء حكام على الملوك. ليس شيء أعز من العلم. الحكام ملوك على الناس، والعلماء حكام على الملوك. ولذلك كان سيدنا أبو الدرداء يقول: كن عالما أو متعلما أو مستمعا، ولا تكن الرابعة فتهلك. تعلموا العلم، فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومدارسته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وبذله لمن لا يعلمه صدقة، وتعليمه قربة لله رب العالمين. هذا هو فضل العلم. وديننا لا يحث على العلم فقط، وإنما يدعو إلى الإحسان فيه. وهذه المدرسة المباركة اسمها الإرشاد والإحسان. يعني هي لا تدعو إلى التعليم والإرشاد فقط، بل تدعو إلى الإتقان. والله سبحانه وتعالى علمنا الإتقان في كتابه العزيز. قال: صنع الله الذي أتقن كل شيء. ورسولنا كان يدعونا إلى أن نتخلق بأخلاق الله، فقال: تخلقوا بأخلاق الله. إذا كان الله قد وصف نفسه بالإتقان والإحسان، فأجدر بنا أن نحسن ونتقن علومنا، ولا نكتفي بمجرد التعليم، بل لا بد من السبق، لا بد من الإتقان، لا بد من الإحسان. قال تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. قال تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولذلك كان سيدنا رسول الله يقول: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. وكان صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أثبته. ومعنى أثبته يعني أتقنه وأحسنه، لأن قيمة كل امرئ ليس ما يطلب، وليس ما يعمل، وليس ما يملك، إنما قيمة كل امرئ ما يحسن. فإنني أناشد طلاب العلم أن يجدوا ويجتهدوا في دروسهم وتحصيلهم. وقد دار الحديث بيني وبين أخي الدكتور كفاية حفظه الله قبل صلاة المغرب عن بعض ذكريات الوالد رحمه الله، وأجزل له المثوبة وأحسن إليه، وكيف كان شغفه بالقراءة والتحصيل والاطلاع. وسردنا معا بعض ذكريات شيوخنا. وكان مما دار في هذا الحديث إن بعض علماء السلف قرأ كتاب سيبويه 500 مرة، وقال: في كل مرة كنت أفيد علما جديدا لم أفده في المرة السابقة. ولي شيخ درس لي اسمه الشيخ محمد أبو موسى. كنا مرة في درس من دروسه، وسأله طالب من طلاب العلم:
كم مرة قرأت دلائل الإعجاز؟ وهو كتاب في علم البلاغة لعبد القاهر الجرجاني. والعجيب ان كتاب سيبويه في النحو وكتاب عبد القاهر الجرجاني في البلاغة كلاهما لعالم غير عربي، وهما ليس كأي كتابين، وإنما هي الكتب من الكتب المؤسسة. وأقصد بالكتب المؤسسة أنها أسست علما لم يكن موجودا، وهذا ما لا تجده إلا في العربية. ماذا قال الشيخ؟ قال له: لا تسلني كم مرة قرأت دلائل الإعجاز، ولكن قل لي كم نسخة بليت في يدك من دلائل الإعجاز. وأذكر وفي نهاية كلمتي أقدم خالص التهنئة لإخواننا الخريجين، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لهم مستقبلا باهرا، كما أهنئ أخي الذي أتم حفظ القرآن الكريم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعمه بركات القرآن. شكرا لكم على حسن استماعكم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.